العشاء ديالي تبارك الله ما شاء الله، كما كتشوفوا معايا واجد. هاد اللحيمات مفورين، ندير لهم شوية ديال الملحة والكمون، واخا ما مفور بالمليحه ضروري خصنا نزيدو له شوية ديال المليحه هكايا الكمون. هانتوما الخبز ديالنا تبارك الله ما شاء الله. وهنايا درنا اللوبيا هذا مفوره، صوطيناها بشوية ديال الثومه والزبده والملحه والبزار. هنايا شوية ديال الصدر ديال la dinde اولا bébé، وهنايا بطاطا ملحة والكمون. ايوا كان هذا هو العشاء ديالنا، كنتمنى ان شاء الله تقبلوا عليا ولا لا يخطيكم عليا الخوص ديالي. يلا بالصحة والراحة ومع السلامة. السلام عليكم مشاهدين ديالي العزاز، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما خصكم حتى خير ان شاء الله. ان شاء الله غادي نشارك معكم اللي قسم الله اليوم. انتم الخوص ديالي غادي ندير شوية ديال اللحم هنا نفورو، هذا اللحم ديال الضلعه. انتم الخوص ديالنا غادي نديرو ان شاء الله يتفور. انتم الخوص ديالي كان في المجمد، غادي نديرو ان شاء الله يتفور. نرش عليه شوية ديال المليحه ونديرو في الكسكاس وندير نخليه يتفور حتى يقرب يفور. وغادي ندير شوية ديال اللوبيا حتى هي، غادي هذا نفورها ولا نسلقها ونسوطيها مع شوية ديال الزبدة وشوية ديال الملحة والبزار، وحتى البطاطا غادي حتى هي نفورها شوية مع اللوبيا. يلا الخوص ديالي خليكم معايا ان شاء الله. غادي نديرو شوية ديال المليحه فوق هذا اللحم. نتوما الخوص ديالي غادي نديرو بعدا، نديرو هنايا في الكسكاس اللحم الضليعات، داكشي اللي قسم الله. الخوص ديالي راه تنقول لكم تنشاركو معكم. نتوما الخوص ديالي غادي نرش عليه شوية ديال المليحه، صافي ندير له شوية ديال المليحه وغادي نفورو، وفاش يتفور غادي ندير له غير المليحه والكمون والسودانيه اللي تيبغي الفلفله حارة. هذا ما كان. نتوما الخوص ديالنا غنرش عليه شوية ديال المليحه باش يجينا بنين صافي. وغادي نديرو دابا يتفور، ملي يتفور نصوبو داك ان شاء الله يعني قرب يوجد. نديرو هاد اللوبيا والبطاطا حتى هما يتفوروا ولا يتسلقوا. وهاد اللوبيا غادي نسوطيها مع شوية ديال الزبدة وشوية ديال الملحة والبزار. والبطاطا غادي هذا اما نسوطيها حتى هي بالزبده ولا غادي نرش لها غير مليحة والكمون والزويته وصافي. هانتوما الخوص ديالي راه نخليكم معايا. صافي اللحم ديالنا راه قريب يتفور، اللحيمات ديال الضلعه، البطاطا واللوبيا درتهم حتى هما كيتفوروا. نتوما الخوص ديالي دابا ان شاء الله غادي الوليدات ما تياكلوش اللحم، غادي ندير لهم شوية ديال ال filet ديال la dinde ولا الهبره ديال la dinde اولا ال bébé. هانتوما الخوص ديالنا ديال الهبره ديال ال bébé، غادي نشحر لهم هذا الصدر ديال la dinde. هانتوما الخوص ديالنا غادي نجيب شي مصمدي من هذا. كما شفتوا معايا هذا ال filet راه قطعت صافي كملته كما شفتوا معايا. دابا ان شاء الله غادي نديرو في المقيله، ندير الزيت البلدية وندير الثومه، يتشحر شي شوية ديك الثومه تنسم لينا الزيت، وداك الساعات نضيفو هذا ال filet ديال bébé اولا la dinde، ندير عليه المليحه والبزار. هنايا الخضيره ديالي اللي درت اليوم، اي نوع الخضرة بغيتو ديروها. هنا انا درت هنايا اللوبيا، غادي نسوطيها مع شوية ديال الثومه، زويته، الزبدة والثومه والمليحه والبزار. وهاد البطاطا غادي ندير لها حتى ندير لها غير المليحه والكمون، كنت غادي ندير لها الشرموله، ولكن كيفضلوها هكايا سميتو بالمليحه والكمون. هانتوما الخوص ديالي، بما ان دايرين داك سميتو مفور، ندير نخليو هادشي غير خفيف. هانتوما الخوص ديالنا، يلا خليكم معايا. هنايا درت واحد شوية ديال الزيت البلدية، وغادي ندير شوية ديال هذا غير باش ما تحرق لياش الزبدة. هانتوما الخوص ديالي، نحاول ننزل هاد الزبدة. هانتوما الخوتي فاش غادي نصوتي داك اللوبيا، درت غير شوية الزيت البلدية، شوية ديال الزيت باش ما تحرق لياش الزبدة. تعرفوا الا حطينا الزبدة بلا نقطة ديال الزيت راه كتحرق. صافي غادي نخليو هاد الزبدة تذوب، وهاد الثومه تعطي الريحة ديالها شوية في ديك الزويته وهذا الزبدة. صافي ونضيفو داك اللوبيا. بسم الله حتى تذوب، ما نخليوش الثومه تتحرق، الثومه راه دغيا تدير تحرق الا خليناها تعطينا عليها غير واحد شوية كيكون الريحة. صافي هادشي دابا صافي. دابا غادي نضيف اللوبيا. صافي ضفت اللوبيا، نحطو البوطه نخليوها تشرب لينا هاد الزبدة والثومه، ونضيف شوية ديال الملحة، اللوبيا راه تحتاج الملحة، نضيف واحد شوية وصافي على حساب ديك الزبدة وهذا. نديرو شوية ديال الزيت بركة ما نكثروش. صافي نحطو لها البوطه ونخليوها تشرب لينا شوية هاد الزبدة. صافي نحيدوها غير واحد شوية، واحد 3 دقائق. صافي غادي نطفي عليها. انا قطعت واحد هذا الدقيقة ونص هكايا باش تكون مركزه مع هاد المقيله، غير كنحلها غير قبل المقله. صافي غادي نحيدها بركة باش ما تحرقنيش الثومه، وراه خدات من الطعم ديال الثومه والزبده. اللوبيا صافي حيدتها كما شفتوا، اللي سوطيت بالزبده وهذا، زويتها شوية زيت البلدية، مليحة وبزار. دابا غادي نشحر داك ال filet ديال la dinde. هنايا درت شوية زيت البلدية وشوية الثومه الخوص ديالي. اللحم ديالي صافي راه هذاك اللحم راه تبخر، نقص البوطه باش ما شفتوا معايا اللحم صافي راه تبخر تبارك الله طايب. صافي دابا غير تبدا تسخن لينا هاد الزيت، ونضيف هذا داك ال filet ديال la dinde، وندير المليحه والبزار ونخليه يتشحر شوية، ما نشحروش بزاف باش ما ينشفش. صافي دابا غادي نضيف هاد القطع ديال درنا ديال ال filet ديال الصدر bébé. ما غير قبلوا على التصوير ديالي. صافي راه يدي مريضه. صافي وغادي نخليوه دابا نعديو عليه النار. الا نقصنا على النار كيطلق هذا الماء السوائل، نديرو على نار مجهده باش ما يطلقش السوائل، باش غير يتشحر. هانتوما غادي نخليوه واحد شوية، وراه ما لاصق ما والو، ولكن نخليوه واحد شوية يبدا ياخذ اللون الذهبي عاد نقلبوه ان شاء الله. صافي غادي نطفي عليه. هنايا في هاد البطاطا درت زيت البلدية والملحه والكمون، هادشي اللي غادي ندير فيها. هما الخوص ديالي زيت البلدية والكمون والمليحه، هكا تياكلوها لي، اما مشرمله ما تياكلوهاش. كان. تناكلها غير انا واحد بنتي، تياكلهاش كلشي، اما هذه تياكلها كلشي. هانتوما الخبز ديالنا اللوبيا ديالنا حتى هي راه مشحره تبارك الله وجاية لذيذه. صافي، دابا غادي ندير شوية ديال البزار ديالنا. شوية الملحه. صافي، هنايا درت شوية الملحة، شوية البزار. غادي ندخل عليه دابا. العشاء ديالي ديال اليوم تبارك الله ما شاء الله، طريفات ديال الضلع مفورين نتوما اولا مبخرين، واحد تيسميها، شوية ديال البطاطا مسلوقة اولا مفوره، كما كان كما درتو لها. فاش كتفور ولا كتسلق، كان الا تسلقات خصنا نصفيوها ونديروها مليحة وزيت البلدية والكمون. هنايا الصدر ديال la dinde او ال filet ديال bébé، وهنايا اللوبيا مفوره ومسوطيه في الزبدة والثومه ومليحه وبزار. ايوا كان هذا هو العشاء ديالنا ديال اليوم، كنتمنى ان شاء الله تقبلوا علينا ولا يخطيكم هي الخوص ديالي. يلا بالصحة والراحة ومع السلامة.